المهم انا اللي استوقفني هو الازهار والازهرار، هذا كيتسمى الازهرار بحال العنقود. هما بدات كتنور، شوف سبحان الله النواره ديالها كيفاش دايرة، النواره كيفاش دايرة بحال العنقود. كتسمى une grappe. والجميل ان في ديال الصويره كي قال داك السيد سماها اللي تما كيقول لها رجل الفيل، مع كيكون الجدر عريض من التحت. ولقينا واحد الكرمة صغيرة نابته في الجدر. كانوا جوج تفسيرات، يا اما طاحت شي زريعه ديال الكرم ولا شي عود ديال الكرم تما وشد، يا اما انها هي ملي كتكون صغيرة كتكون بحال الكرمة، وملي كتكبر كيتبدل ليها الشكل ديال الاوراق ديالها. الوراق ديال الكرم راهم معروفين.